واحد، جوج، ثلاثة واربعة. تقلقتوا عليا منين هضرت على السفرجال ودرتوا فيا، واليوم بغيت نتصالح معكم. جايب لكم bouquet de fleurs، bouquet de fleurs بيض، السلم والسلام، باش ما يمشيش بالكم بعيد. راني باغي غير نتصالح معكم. هذا شنو هو؟ هذا تيليق لك انت يا مدام اللي بديتي كضحكي دابا. هذا هو ال champignon frais، احسن حاجة للنساء. علاش؟ في 100 غرام 33% ديال ال vitamine D. كنعرفوا ان النساء عندهم نقص حاد ديال ال vitamine D. D2 كيدخل الجسم ديالي كيعطيك vitamine D2، الجسم ديالك تيحولوا ال vitamine D. منين كنهضر على vitamine D، امتصاص جيد للكالسيوم، bye bye الهشاشه، خصوصا النساء وراء سن الياس ولا وراء la ménopause، خاصهم ال champignon frais يفطروا به يوميا. يحتوي على السيلينيوم، مهم للمناعه، الفوسفور، وفي واحد les polysaccharides ولا واحد النوع ديال السكريات سميتهم ال bêta-glucanes. واسمع معايا مزيان، هاد ال bêta-glucanes اش كيديروا؟ كيقادوا ليا نسبه السكر في الدم. ثاني حاجه، تيهبطوا ليا الكوليسترول الخايب LDL. اهم حاجه هو انهم تي activer ليا المناعه، تي activer ليا واحد les macrophages، واحد الحوايج اللي كيمشيو ياكلوا ليا الخلايا الميته. احتمالية الاصابة بالسرطان كتنقص، الاحتماليه ديال تكون الاورام كتنقص بزاف. قول لي واش كتاكلهم في التعليق وكيفاش كتاكلهم. انا نعطيك كيفاش تستهلكهم باش تستافد منهم مزيان. تقدر تقطعهم بحال هكا خضرين، تغسلهم مزيان وتقطعهم وتديرهم في salade. تقدر ديرهم في l'omelette وتزيد زويته بلديه. علاش؟ la vitamine D هي واحد الفيتامين اللي هو دهني، يمتص في الوسط الدهني. هذا ال bêta-glucane يغذي البكتيريا النافعه. partager لي هذه المعلومة مع اصحابك وتفضلي. هذا وهذا اكي وربي.